السلام عليكم خوتي، toujours في محل اثاث ثقة. اليوم خصصنا لكم فيديو من مكتب اثاث ثقة. اليوم هذا الفيديو راح ندير لكم الخدمة ما بعد البيع. اليوم ان شاء الله نعطيكم الارقام تاع خاوتنا اللي عندهم مشكل صغير ما تمونطاش هكذا، باش حنا نكونوا على علم. انتم لا تسيرونا وحنا رانا في خدمتكم. على هذه القضية راح نخصصوا équipe spéciale، حاجة تكون ناقصه حنا نبعث لكم هذه après-vente تكون عندكم ان شاء الله في داركم. انتم لا تسيرونا وحنا في الخدمة. وخاوتي واش نقول لكم، راح نعطيكم الارقام تاعنا في المكتب باش نكونوا حنا على علم، وانتم عيطونا وحنا رانا عندكم ان شاء الله في الدار. نعطيكم الرقم 05 55 28 44 96. خوتي واش نقول لكم، هذه داركم الكبيرة وان شاء الله نكونوا في داركم الصغيرة. احنا رانا في خدمتكم، اثاث ثقة كما عودتكم هنا في الحانوت ولا عندكم في الدار، احنا رانا في خدمتكم toujours. اثاث ثقة تخدم 24 ساعة على 24 ساعة، والتواصل يكون بيناتنا. في حاجة اللي ما تعرفوهاش تسيرونا، حنا نكونوا نقول لكم عليها، ما عندنا حتى مشكل. خوتي خواتاتي واش نقول لكم، ما كاين الاشخاص حنا نروحوا، بصح الاسم تاع الشركة يبقى، وانتم راسيلو وحنا في الخدمة. حنا toujours نخدموكم 24 ساعة على 24 ساعة. اي مشكل انا اللي واجد له، راسلوني غير في الهاتف تاعي 05 55 28 44 96، وانا اللي في خدمتك. سلام.